السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لجميع أخواني داخل الشات وبرا الشات لجميع سوبرتير دي سبورت شادين كان فوتبول كان هاندبال كان باسكت بول كان أتليت عندنا مشكلة أنا سبور أنا شات ندورو يمشي قدام مثل أنا بي الأفريقيا الفازية أنا ندور أنا جنراسيون أنا شات ما كان نهجو سي ندورو نهجو هي آخرين الما ينفعنا شغل اللي ينفع الجنس أنا شات السبور بلا سبور ده جنس ما عنده رول في بيي هكا بيي راسا قاعد تشوفهم مير بيي دي مون في سبور فاتا برازيل كي ولا في عنده كومي دي مليون دي جوار بروفيسيونيل من برازيل برا بالسبور ده بس برازيل كولينارا ما بشيء آخر أننا غوفرنمان هنا اللي يعاون اللي السبور ما نعرفه ما يدور يعاونا جاي يعاونا ما نعرفه أنا ندورو كي يمروا يهجوا لنا شنو جاي يكون في نيفو دي سبور تشادين كم دي منيسر بندا كم دي زاني الفاتو زوجو ما لقينا منهم ريزلتا شفتوا بس الشغل اللي قدامك ده ما تهجي قول تفتش الآخر ما كان جيني كونتر تشات في تشات équipe اللي انت طلب ماتش كونتر هو في بي هناك كتير من بياكا بأفيون خاص جا في جمال نزل قبارك جا فات نام أدي روبوزي فات انترني سوى بروغرام أنا ما تحقق كله سوى جا كلر سوى جا فينتر فات روبوزي و même temps en bakar شغل أنا 7 heures du matin je ne sais pas 6 heures du matin فاتو سو entraînement شيء اللي préparer match de quelle heure match de 15 heures ده في مون أنتيه كي يتسوى كده إلا أني ما يجنسوا تعال في نيفو ده استاد فوتو ده اللي شعره شفتوه استاد إدريس محمد ويا شفتوه فيفا كان مرقا كومي ده مليار جاء دلنا استاد ده خلوه كبس أجاج وسالتي وشغل الما في استاد ده داخل ما في جورا أنا ما قبل جابوا بومبيه ترى شفتوا بينكم جابوا بومبيه جاي غسلوا الاستاد غينيا أبو يلعبوا ماتش 15 قال لي يلعبوا 17 هم يعرفوا المشكلة أنا بروجيكتور عندنا أننا ما جاهزين أنا سبب بار هم يعرفوا بريمير بارتي جابوا فوق ام بي جينا ديزم بارتي واتر في الليل بال انت قاعد تلعب وقاعد تشوف الدولك بروجيكتور وين ما في بال داتو ما في بال انا كارتيه دول شيء اخر من ما جانا ساو كونتر غينيا البيغدا غينيا 23 جوار 18 جوار قاعدين في الليست 11 انترا كلهم بروفيسيونيل اني بجوار لوكو بدي جوار بروفيسيونيل ولا 3 جوار سبتنا مرقنا ما بريمير بارتي 1-0 دوغون 1-0 ديزم بارتي جبنا فوقهم بي انتو شوفوا بس جنراسيون انا تشاد القاعدين داخل برا انتو في راسكم تشادين ما يعرفوا بالو تشادين يعرفوا بال القاعد تشوفوا فيديو ده انتو تعرفوا الدلكه قاعد تشادين يعرفوا بال ولا ما يعرفوا بال انتو كلكم تعرفوا المشكله ده شنو المشكله ده من فوق المشكله ده الناس اللي انا خدتهم ليدر في بي ده هم قاعد يجري بي ده ما يدوروا يسبون عن تشاد يمشي قدام كامل يدوروا دي ده بيمشي لكن هم في هم الجاي صودا هم ما يعرفوا السبور ده عنده قرص اليوم يا رب انت قمت سيتا فوق الديبانس اديل تسي بروغرام دي 4 ans ولا 10 ans لدور الريزلتا قرص انا بترول لغا يمشي وين كيسيون انا سالاكو انتو لغا تشوف الفيديو ده لي جين انا تشاد انتو الناس اللي عندكم امور انا بي ده قرص انا بترول انا تشاد لغا يمشي وين ياتو كيسيون ده ياتو كل عليه على نفسك بترول انا تشاد من دي 2003 jusqu'à maintenant قرص ما يمشي في جنس سبور يمشي وين جنراسيون قاعد تشوفوا قال نلقوا ديفيكولتي قال نلقوا مشاكل ده كلها كلام الناس الوطنيين الناس اللي عندهم
امور انا بي انا ما جابوا مخطون في بوست ده نورمال قاعدين ناس جاي يمرقوا في التيلي كله يا جاي يهجوا كلام سي ما يقدروا يجوا يخطون في بوست نورمال افانسي يقدروا يجيري شغل نورمال عندنا كوج الاديرين يمشي يجيبوا لنا كوج étranger يشيلوا قروشنا كوم دي مليار كوم دي مليون après يسولوا لنا مشاكل زي تلك كوج انا اكيب ناسيونال الفرنسي ده كوج بنت تجيبه وجاي ياخذني بخدمه ما حقه انا مساج حق ده ليه جين انتو ديسكيتاسيون ما عندها فايده ده خلوا تعالوا كلكم حجوا كلام اسبور انا تشاب ده نسو بروجرام نورمال نورغانيزي رونا نسو دي مساج لك كاف ولا فيفا كاف وفيفا ده جاي يعاونوا فيدراسيون تشادين دي الفوتبول شك اني ما نعرفوا قروش ما جاي يجوا قروش اني ما ندور خليه يوقفوا خليه ما يرسل لنا صدير قروش ما جاي يمشي في سبور انا تشاب جاي يمشي في بوش انا مسايب هم جاي بارتاجي ياكلوا ده فايده انا شنو لك جين انا تشاب ده فايده شنو ولا في لكاف ميم ميساج يا تشكولا اي تشاد فيديو اجي شافرا خليه يندس في باش انا فيفا وفي باش انا كاف خليه يكتب لهم خليه يوري لهم كلام الجاي يكون في سبور تشاب ناس ولا يعرفوا هم يجوا من الريبور يا كير هم يودون في اوتيل وينزلوهم ابري يسووا ممرونين يمشوا لكن الداخل انت الجاي انت جيل انت جاي كم كلام ما مرتب يوم يقولون قروش كم ده مليار يبنوا فوق استاد ما يبنوا يشيلوا قروش زي ياكلوا اسكي ناس يحبوا بي بس اسكي ناس وطنيين يحبوا بي انا واني ندور انا المشكله هنا كان نستغرب من جين وادين ندور ريزلتا من ساو كيف يجيب لك ريزلتا شجره ده انت من صغير بس ما سبيته له علمي ما خدم فوق اديل بده تقعد في الدولة ده يكون كلام مثل شادي عادي افهمه زي ما انت تفهمه جواد ده انت ما انترينيه هو اديل ما اكلت اديل ما شربت اديل يوم انا كورس قالوا مكان واحد قاعد بريمير يمرق ينتو 20 مليون 100 مليون بس تدور تمشي جوادك ده يمرق بريمير يكون ده يعني كلام الدارجي حقنا نار بيلقى يا فما انينا في مشكله المشكله ده شنو انينا نايمين انينا جين ده نايمين القاعدين داخل والقاعدين برا واكتيفيست اللي انتوا قاعدين في بارانتيز واي في موضوع واحدين ما يجيب لنا النتيجه شوفوا اخواننا يلا الدقاق 14 بنات 15 دول ولا 13 دول في بار دول في شارع جاي يروحوا يفيمي يشربوا مريسه يشربوا بونغو يشربوا سيجارات ده كله كلام اديوكاسيون هنا جنس ما في انت فين الاغابه ده خلي انا دون حاجه بس كلام جمنا وهذا بس ارون كان ربطوا نفسهم كان ديار النصمال الجايين ده كان كروبو سبورت ده السيريه ده نلقوا ريزلتا خلي في البر دول ده كلام فيه وقت ثاني انت جمنا مكان الترافاي كله ده يقولوا ما شيء ترى مش ده انا في مساج حق ده اكتيفيست زول ناس اللي انتوا قاعد تسيبوا ميديا في فيسبوك واتساب تويتر يعطوكم خلي سي فيديو في واتساب يكتب حدو كي حدو لنا كي اليوم واكب موا ان سيمين دي سيمين نكريتيكي لي الناس اللي يجيبهم لنا نمبورتو كوا ناس ما عندهم علاقه بالفوتبول انت تجيب لك ناني مينستر دي جانت سبور يوم ما بال كل برجلنا ما دكا بال جاي بوين كل ما يعرفها داو انت دور افانسمون دي فوتبول لا يمشوا انينا شغلنا ده طلب شغلنا ده طلب ما عنده علاقه بالبوليتيك gouvernement ده كان يدور سيك بس هو بس كان يدور سيك سبور نشاد يمشي قدامنا في منستر دي جانت سبور في نيفو هنا كادر هنا سبور دول عندهم ايدي اللي سبور نشاد يمشي قدامنا خليه يجيب الناس اللي ببال ناس اللي عندهم اسبريانس ناس اللي يجيري شغل النورمال ناس الوطنيين ناس اللي يخاف الله انا ما نطول لكم كلام الكثير ده حالات القراي انينا قال نومو قالنا خلو سراريك جاي يسرقوا بيان انا ننتوكم مثلا صغير انت جاي في لو بيتك قاعد تشوف سراق يجي يندس قاعد تشوف بينك دخل سرقه خمام وقفات بعد فات قبل قمت كوراك لجيران دول سراق جاي سرقه خمامي ده كلام اللي جاي في منستر جنس سبورت غرو سنه تشاد ده وغرو سنه بي اللي جاي برا غرو سنه جنس سبورت ده ما جاي يجيري في سبورت
وداكو ريزلتا كل شفتوه امس بس ما تكون ترجيني ده شوفوا استاد انا كيف بروجيكتور ما يولي قتل بال دولو تشيفا استاد انا سالتي ها بونجي بينالتي يجيبوا هم بس جيني هم بس جابوا شغل اخضر كاش كي خطو ليه عشان يعرفوا مكان بينالتي الله لك اب فاتا دا جايوا قال واي يجي رجال يدور ساودا ما دقا هم ما عندهم ما عندهم معلومات يدقوا هم بالا نشاد ما يمشي بالا نشاد يمشي قدام كيف بالا يدور مويه انتوا القاعدين برا في ترانجيدا قاعدين برا انتوا في ترانجيدا نسالاكوا السؤال واي بس كان في اوروبا ولا اسيا ولا امريكا كيف بيدو لا جاي ديبانسي دي لارجان غروس ال جاي مرغو لي جوارات دا غروس ال جاي فرنسي لي فيدراسيون دا يمشي قدام دا غروس كم غروس ينحسب كان ريال مرغو كله مكتوب قاعد اني ناس غروسنا كان حكومه يمرغا كان من كاف يجي كان من فيفا يجي الهم يا يديماندي يكتب في ايميل دول من بي برا دول وينين الجاي رسول الله ده غروس اسكي ناري ما كيجي سوا كنترول مينيستر وهو بس في كونتا جاي يندسا ministre واي بس عند دي فيلا عند دي في 8 joueur de l'équipe nationale غير يركب كلاندو يركب كار يركب تاكسي يجي فيه انترينمون هو عنده بروبليم في بيت اما مردان يا ابو مردان خاله مردان ولاده مردان يا تو مردان اسكي يجيب لك ريزلت انا النهارده انت ظروفك كلها مشكله حقك كلها ما حليتها له بريم دا ما يجي يشيل بريم دا انترينمون يجي يعني جوار دا اكيب ناسيونال يركب تاكسي يركب كار يجي يشيل 400 ولا 500 اللي يمشي ما تفضل له 3 جور تودي قال تسيرو كاسرنما في اوتيل ناري في بيت جاي ياكل ايش وريس انت كان وديت اكلت الدجاج واكلت خمام ودين ده ما الذهب يقروا مشكله في بطنك كلها chaque temps على اني بريباري ريتار ما نقدر نبريباري 3 mois 4 mois joueur locaux القاعدين داخل تشاد بس كي يا جماعه ركزوا لنا فوق ما عندنا بروفيشنال انت كان بروفيشنال دوره ده ما شامبيون نقدر شامبيون ما قوي كيف انت تقدر تلقى جوار بروفيشنال كيف مانجر يجي يشوف جوارك انت بكاليتي ده الفوق شامبيون قوي عندك تيلي واي كل يقدر يجيب لك لماجة تعال لي تيلي تشات انت جاي بس اسكي جاي في تشات بس ما مشيت استاد لي فيلم ماجة وينكم شنو سويتوا مكان ده الان كان زور الواي ده كان جاي يمشي كان في استاد ده كان مشيتوا ما كلام ده انتوا ما مشيتوا ما فايده ناكو كما عندك ده تيلي ناسيونال تشات ساو دي تشات عند ماتش في استاد تشادين كل يدوروا يشوفوا ساو ما تيلي تشات ما فات اسكو سي فري تيلي ده انا تشات بس ده كله سي ان كيسيون ما عندنا علاقه تجو ما تجو ما هو الريزلت غير معروف انتوا كلها تعرفوا كده الريزلت غير معروف ما جيتو جينيراسيون تشادين غاتنومو غاتخلو بي اناكم بانديدل غاي يسرغو ما تعرفوا دروا اناكم وين ريفي قوم من النوم قوم القى انت نيفو نجمنا بس انتوا القى في نجمنا كان تدوروا بس اسبون تشاد يق في درب نورمال là il faut que gens de c'est un geste il demander في média il c'est programme normal اتردو politicien dans منو كبيت ده شغل ما عنده علاقه بالبوليتيك politicien ده مكان نخلي ما يندسوا هم كان دخلوا ده ما يكون politicien ده خليه يقعد بيت politicien ده خليه يلبس ما يوانا اسبور يجي خليه يجي يهجي لنا كلام اسبور ده كيف نسوي بروجرام يمشي قدام كيف قرص الجاي يجي من برا ده يجيرين نورمال في اسبور كلام انا اسبور ده كان قلنا نحجو ده كتير انا تشادين ننومو كي يوم الشغل بيجو قبل نيجي نحجو ده ما يجيب الريزلت شغل يدور وحده يدور تكاتف من تشادين الجايين داخل برا كله باش انا وانا فيسبوك الجايين ده كلام شنو قاعد مرات سيت فيديو او اديل بارتاجي الناس كله شافوا حوانو انينا قايدين جندا انينا قايدين ليش شيء الحوان بس شيء الاديل لما ندورن سو داكو شيء داكو امي زو هوغرا دي شفتو ناس وادين ده بدومين بوكو من الهوغرا ده هوغرا نه بي غينيا ده اندي شنو غينيا بي فور سايت يشيل فول خاص يجي يدل كوبالا يورغانيزي كل شيء مش الماجا كان يلعبوا في بياغا انا في مساج حق ديرنا سيكوندا
réveiller les jeunes tchadiens. Intuga tunumu, ou darnada ga yumshi wodir.